اذا في كل امتحان تقريبا كيتطرح كيكون هناك ما يسمى بتوصيف المجالات المضمونيه لاجتياز المباراه، اذا تحت عنوان مسمى معين الى اخره. هذا التوصيف هذا كتوضعو الوزاره باش توجه الطلبه اللي هما غيجتازوا المباراه الاهم الفروع والمجالات اللي خاصهم يبحث فيها واللي خاصو يركز عليها، حتى انها كتعطي الاهميه ديال هذه المجالات هذه بالنسبه المئويه كما غنشوف. اذا اول مجال بالنسبه لتوصيف المجالات المضمونيه لاختبار مباريات التعليم، اسمحوا لي الله يجازيكم بالخير لان كنصور راسي دونك ما نقدرش نزومي لكم هذا الشيء، نتمنى انه يكون واضح. اذا اول مجال رئيسي، يعني المجال الرئيسي الاول هو التاريخ. اذا هذا التاريخ هذا اللي فيه ثلاثه ديال الفروع رئيسيه. اذا الاول هو تاريخ المغرب، وهنا كتركز عليه الوزاره بواحد الدرجه كبيره في الامتحانات، يعني كيكونوا فيه اسئله مهمه معامل مهم. تاريخ المغرب اللي عليه نسبه 50% من تاريخ بالتاريخ بصفه عامه، يعني من الامتحان والاسئله الموضوعه في ماده التاريخ. اذا اي موضوع من هذه المواضيع اللي غنذكر لكم فيما بعد كيتعلق بدرس من دروس المغرب، المرجو التاكيد وتثبيت المعلومات الضروريه فيه، لانه غيكونوا فيه اسئله اكيد وبمعامل مرتفع. اذا ثاني فرع الى جانب تاريخ المغرب اللي قلنا عليه 50%، كاين ما يسمى ايضا بالعالم الاسلامي. اذا تاريخ العالم الاسلامي تا هو فرع ثاني مهم ايضا بنسبه 25%. هاد النقط هادو غنرجع لهم باش نفصل شنو هما الدروس اللي خاصك تمشي لهم بالعناوين المضبوطه في تاريخ المغرب والعالم الاسلامي او باقي العناوين سواء ماده التاريخ او الجغرافيا. اذا قلنا تاريخ المغرب 50%، العالم الاسلامي 25%، ثم تاريخ اوروبا والعالم بنسبه 25%. اذا اهميتها بنسبه 25%. اذا جينا نشوفوا ان العالم الاسلامي وتاريخ اوروبا كيشكلوا لنا 50%، بينما النصف الثاني كيشكلوا لنا فقط بوحدو تاريخ المغرب. هذا فيما يتعلق بماده التاريخ، يعني الماده الاولى. فيما يتعلق بماده الجغرافيا هناك دائما تركيز على المعطيات والمعلومات المتعلقه بالمغرب. لهذا سنجد ان جغرافيا المغرب يعني عندها واحد النسبه ديال 50%، بينما الجغرافيا العامه عندها نسبه ديال 25%، وبالنسبه لجغرافيه العالم ونماذج من القوى الاقتصاديه الكبرى عندها 25%. اذا القوى الاقتصاديه الكبرى ونماذج من القوى الاقتصاديه الكبرى 25% زائد هذه الجغرافيا العامه 25% هي 50%، بينما النصف الاخر كيتشكلوا فقط جغرافيه المغرب. اذا هذا التوصيف اللي اعتمدت عليه انا ما خديتوش من فراغ، هو يعني ديال الوزاره كما كتشوفوا. هذا التوصيف هذا يعني حطته الوزاره لمباراة التوظيف هذا ديال يناير 2018. في المجالات الرئيسيه درنا على المجال الاول فيه التاريخ والجغرافيا، يعني ماده التخصص. وكاين عندنا المجال الثاني هو ماده الديداكتيك. وماده الديداكتيك يتم التركيز فيها على 3 محاور سبق ان تحدثت عنها من خلال المباشر اللي كنت درت في الصفحه. اذا هذا المباشر هذا هضرت فيه على العمليه التعليميه التعلميه واللي كتمر من 3 ديال المراحل، وقلت لكم ان الديداكتيك هو جزء لا يتجزا من هذه المراحل، تكون حاضر القوه الى جانب بيداغوجيه بطبيعه الحال مسائل اخرى. ولكن الديداكتيك باهميه كبيره لانه يكون متعلقا بالماده المدرسه، وغادي نشرح شنو هو الديداكتيك من جديد. اذا هنا عندنا التخطيط، يعني تخطيط انشطه التعلم، هذا بنسبه 30%، يعني التخطيط بنسبه 30%. المجال الفرعي الثاني اللي هو التدبير الديداكتيكي لانشطه التعلم، ديك الانشطه اللي خططنا لها كنديروا لها التدبير الديداكتيكي بنسبه 40%. ثم اخيرا المجال الفرعي الاخير اللي هو تقويم التعلمات. هذا تقويم التعلمات بنسبه 30%، وهي المرحله الاخيره من العمليه التعليميه التعلميه. اذا عندنا ما يسمى ب الان ركزت على جوج ديال المجالات الرئيسيه. المجال الاول هو ماده التخصص تاريخ وجغرافيا، والمجال الثاني هو الديداكتيك. باقي ان شاء الله غنرجعوا لعلوم التربيه
ومستجدات التربية والتكوين في حلقات أخرى إن شاء الله. إذا غنبداو شنو هي المواد أو العناوين الرئيسية اللي تحاول أنك توقف عليها وتشتغل عليها في هذه المدة هذه اللي متعلقة بتاريخ المغرب، العالم الإسلامي والعالم الأوروبي. غنبدا بتاريخ المغرب. العناوين اللي عندنا وراه قلت لكم فين غتلقاو المراجع اللي تعتمدوا عليها. خذوا بالنسبة لتاريخ المغرب خاصة العصر القديم غتعتمدوا على الكتب ديال الأولى إعدادي اللي فيها درس ديال المغرب القديم، الفينيقيون والقرطاجيون. فيها أيضا المغرب القديم نقطتين، الممالك الأمازيغية ومقاومة الرومان. ثم بالنسبة للثاني إعدادي، كتب ديال الثاني إعدادي كتحدث على الدروس الثانية: الدولة الإدريسية، دولة المرابطين والموحدين، ثم المانيين وحروب الاسترداد. هادو عناوين أساسي خاصكم تقراوهم وتاخذوا عليهم معلومات كافية. أيضا العلويين وبداية التأسيس، الدولة العلوية وبداية التأسيس. ثم المغرب في علاقته بالضغوط الاستعمارية أولا وبنظام الحماية كمرحلة ثانية. إذا وأخيرا بالنسبة لتاريخ المغرب، الحركة الوطنية ومراحل استكمال الوحدة الترابية. إذا غنبداو من المغرب والضغوط الاستعمارية حتى الحركة الوطنية واستكمال الوحدة الترابية. هادو غتلقاوهم في الجذور المشتركة وفي الأولى بكالوريا. إذا في الدروس ديال الجذور المشتركة والأولى بكالوريا. هذا بالنسبة لتاريخ المغرب كما قلت لكم اللي كيشكل نسبة 50% من أهمية هذه المادة التاريخ أو اجتياز الامتحان. كاين عندنا ما يسمى بالمجال الفرعي الثاني اللي هو العالم الإسلامي اللي عنده نسبة ديال 25%، واللي فيه الدروس أو العناوين الآتية: نشأة الدولة الإسلامية والخلفاء الراشدون، الأمويين والعباسيين، الحروب الصليبية والحضارة الإسلامية، العثمانيون بداية التأسيس، انهيار الدولة العثمانية وبداية التدخل الأوروبي. إذا هادو أهم العناوين اللي موجودة في المجال الفرعي الثاني اللي هو العالم الإسلامي. أما بالنسبة لتاريخ أوروبا اللي هو المجال الفرعي الثالث، فبنسبة 25%، فالأهم المحاور الأساسية اللي خاصكم تشتغلوا عليها هي النظام الفيودالي في أوروبا، النهضة الأوروبية، الاكتشافات الجغرافية، الثورة الفلاحية والثورة الصناعية في أوروبا، أيضا نشأة الولايات المتحدة الأمريكية والثورة الفرنسية. وركزوا على الثورة الفرنسية والثورات بصفة عامة اللي عرفتها أوروبا بعد مؤتمر فيينا. ثم وهذه المؤتمرات خاصة مؤتمر الصلح، مؤتمر فيينا، الشخصيات، الأحداث، الوقائع، السنوات ركزوا عليهم بزاف. إذا هاد النقط هادو غنجي لهم في مادة التاريخ. من غندرسوا مادة التاريخ من بعد ما نكملوا الديداكتيك غنوقف على مادة التاريخ ونوقف في كل درس شنو هما المحاور أو العناوين الرئيسية اللي خاصك تردوا بال وتوقفوا عليهم بزاف. ثم الرأسمالية الأوروبية خلال القرن التاسع عشر في علاقة الإمبريالية بطبيعة الحال. ثم الأنظمة الديكتاتورية، وخذوا النموذج ديال خذوا النماذج كاملين ولكن نركزوا على النموذج ديال النازي، يعني النظام النازي مع أودولف هتلر. أخيرا أزمة 1929 والمظاهر من حيث المظاهر والنتائج. هذه كل العناوين الأساسية والرئيسية التي يمكن أن تشتغل عليها في مادة التاريخ في إطار العنصر الأول من المادة. أما فيما يتعلق بمادة الجغرافيا غنبداو بالجغرافيا العامة. بالنسبة للدروس